اهلا وسهلا البنات، لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو، ربي تكونوا في احسن الاحوال. مرحبا بكم. فيديو اليوم هو روتين ديال عاشوراء، تجي تعيشوا معايا النهار ديال عاشوراء البنات وداكشي اللي وجدت هانتوما معايا فيه. مرحبا بكم. وجدت راسي الصباح، دوشت وقديت الدار، دابا راه العصر كنوجد الحريره. بغيتكم باش نشارك معكم هادشي ديال الفطور. هنايا حريره عادية ديال الحمص والخضره، وهذه اللي كنديرو في رمضان البنات، زوينة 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 بزاف ولذيذه، عامرة فوائد وصحية وزوينه يا البنات. بغيت هاد النهار البنات ديال عاشوراء راه حنا صايمين، وبغينا نوجدوا الفطور بحال هكا ونشارك معكم كل حاجة درناها. هاد الحريره البنات درناها بالحمص، جاية زوينة زوينة بزاف، ودرنا الملوي ودرنا بغرير ودرنا شحال من حاجة. ها هي المائدة ديالتنا، درنا كرواسه البنات و petit pain وهاد الملوي ومع بريريد ديال اتاي مشحر وزوين منعنع البنات. وهي الحريره ديالتنا وجدات، راه ودن المغاربة البنات. مرحبا بكم، اجيو تفطروا معنا. يعني كما كتشاهدوا البنات راه فطور عادي بسيط، ها هو البغرير ديالنا بالعسل، البيض المسلوق البنات والملوي. كما كتشاهدوا الملويات الصغار عزازين عليا انا، كيعجبوني في الافطار، والتمر. يعني فطور عادي وبسيط بسيط بسيط اكثر من البسيط البنات. وكما كتشوفوا الحمد لله والشكر لله، اللهم أدمها علينا نعمة واحفظها من الزوال. ندوز البنات على السهرة ديال عاشوراء كما كتعرفوا، بالفاكهة وبكلشي. درنا شي الحلوة ديال الفانيد، اللوز والكركاع والزبيب وهاد الفقيقصات المالحين والحلوين، يعني كل حاجة فيها شوية شوية، pistache، كاوكاو معسل، هادو ديال اللوز ومع الزبيب الكحل والزبيب الصفر، وخلطناهم. هذه هي عادتنا البنات كما كتعرفوا، هي الطريجه ديالتنا. عشوري عشوري دليت عليك شعوري ندير لكم الفاله البنات. ايوا نشطنا وضحكنا الحمد لله. وهذه هي غتشوفوا الطبقة البنات كي داير بالالوان ديالو. درت حتى سباق والتمر البنات، كل حاجة فيها شوية شوية كما كتعرفوا. شوفوا تبارك الله الكمية اللي خرجت لي كمية زوينة. غناكل شوية وغنصدقوا شوية للدراري كما العادة البنات، الدراري ديال الزنقة والبنيتات اللي كيلعبوا ضروري ما تذوقوهم. وهنايا البنات طلعت للسطح كنصايب هاد الفاخر كنشعلو. هاد النهار ديال عاشوراء يا البنات بغيت نشارك معكم قطيبات زوينين كيجيو فتيين، كيجيو كيذوبوا في الفم، يعني قطيبات ديال عاشوراء لا يعلى عليهم البنات. كل واحد كي كيدير كيحتفل بها، حنا كنحتفلوا بهذه الطريقة، كل منطقة وشنو كدير، ولكن راه كلنا مغاربة في الاخر، كلنا راه نفس التقاليد، يعني راه متشابهة. ايوا الحمد لله نفرحوا ونضحكوا ونحتفلوا حتى بهذا النهار اللي زوين البنات، لان كله اجر، فيه الصيام، فيه الصدقة، فيه كلمة طيبة، فيه الذكر، فيه كل حاجة زوينة يا البنات. اي حاجة درتيها راها زوينة والاجر ديالها عند الله راه كبير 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 بزاف البنات. كما كتشوفوا راه الريح المجهده البنات اليوم. ايوا هي القطيبات، ها هما القطيبات ديالنا كما كتشوفوا، راني حطيتهم فوق الشوايه والمجمر ديالي راه مقاد هو هذاك البنات. ما شهيتكم، مرحبا بكم على قطيبات كيجيو فتيين، كيجيو بنان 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 بزاف. ها هما طيبتهم هبطتهم للدار، وها هي الفاكهة ديالنا وهاد الحليوات وهاد الالوان وكيكه ديال الليمون وزوقتها بداك ال coco كما كتشوفوا. يعني جلسه زوينة، جلسه عائلية زوينة زوينة بزاف، واحد الاحتفال غزال البنات، واحد الفرحة كبيرة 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 بزاف البنات. شريتوا اللعب لولادكم ولا لا؟ ايوا فرحوهم. ودابا يا البنات التقاليد ديالنا كنديروا كسكسو بالدياله بالخضيره بحال كما كتشوفوا، بالحمص والخضره، وكل واحد كي كيدير الخضرة، كل واحد وشنو كيبغي يقدم في الكسكسو ديالو. انا القرعة الحمراء هنايا وال courgette وخيزو. وديالها كما كتعرفوا الحمص. ها هي هاد القصعه ديال الطعام البنات، جات بنينه وجات زوينة فنه يا البنات. وهادو هما التقاليد ديالنا كما كتعرفوا، المغرب كله عامر تقاليد. وفي الاخر البنات غسلت الميعنات، وهاد العود اللي كنستعمل هو جوبيتير، كيعطي واحد الكمية بزاف البنات، فيه بزاف ديال النوعات والروايح مختلفين. ايوا كنشعل داك الند وكنبخر به الدار على اساس ان ديك الريحة ديال الطياب ما كتبقاش، ومنها كدير لكم واحد الجو زوين وغزال، يعني كتجي تعيشوا دوك الاجواء مزيانه ديال عاشوراء. واللي عندها دوك البخور الاخرين ديرهم زوينين، دوك اللي عند العطار كيدير لك منهم شوية شوية، يكون حتى هما الريحة زوينة. كنتمنى يعجبكم الفيديو البنات، ما تنساونيش من like و partage.